حبايبنا وزبايننا زباين دار الكرم، اهلا وسهلا فيكم. بدكم تشكيله خضار وفواكه سورية fresh، من وين بتحصلوها؟ من دار الكرم. خضار سورية، شحن طيارة، شيء على الاول. قرب لاقول لك البوملي السوري ال fresh، الحبة الجامبو وال extra، وعندك هون معلم البرتقال الابصره معلم، هذا مثل السكر يا معلم، مثل العسل. وهون شو في عندنا معلم؟ شوف ما شاء الله على التفاح، اسمع الرنه يا معلم، بلور يا معلم، التفاح الاحمر السوري السكري، وعندك الاصفر معلم البلور، شيء ولا اروع من هيك. تعال تعال معلم، هون الغرام معلم، هون السمن العربي، الزبدة، الافوكاتو السوري ال fresh. قرب لاقول لك معلم، شوف ما شاء الله بلش موسم الحوامض معلم. شوف ما شاء الله هذا اللوز السوري معلم، هيك مع شوية ملح، شيء على الاول. وهون شوفي عندنا السبانخ السورية ال fresh. تعال شوف ما شاء الله على هالعكوبات لست البيت، تون العكوبات السوريات ال fresh، شيء ولا اروع من هيك. هذا شحن طيارة. وفي عندك الفاصوليا المالطيه السورية. هون معلم